دابا حاليا 7:30 ديال الصباح. عندكم الزهر، علاش؟ لانني غنوريكم احسن طريقه كيفاش تصاوب الخبز الفرنساوي. غتحتاج شحال ديال المقادير؟ واحد، جوج، ثلاثة، ثلاثة ديال المقادير. هذه هي ساهلة. غتشد ثلاثة البيضات، غادي تفرقع منهم هنايا، غدير لهم تصاط تصاط ثلاثة البيضات. غتشد الحليب، غتخوي عينك ميزانك. غنشدو شوية البزار وشوية الملح. غتشد هادي، غتغطسها، الدفعة الأولى وغتقلبها، تقلبها الجهة الآخرى، الدفعة عاوتاني. صافي وجدات. نرد الرويس ديالها، تفاهم جوج جويه تتابسوربي داكشي. تقلبها الجهة الآخرى، تحاول تبجغها بلا ما تخسرها. صافي تحطها فوق من الأرض. غيبقى لينا الثالثة نفس الشيء، داكشي ثلاثة الخبزات، ثلاثة البيضات، كيجي داكشي قاد حط القط. حنا هرسنا حتى الاخرين، ها هو ال tutoriel كاع خسر لينا. تفو. كتسخن المقلة، كدير فيها الزبدة، كنديرو قلنا بحال هكا، كنجيبو داكشي اللي قلنا هادي اللي خسرت لينا دابا. كتحاول تطلع علاش واش وجدات ولا مازال. إلا كنتي غليظ كنصحك تفادى هاد ال partie ديالي، ننصحك تفادى هادشي كامل. هادي الزبدة اللي كنخدم بها سميتها كاري جولد. صافي نحطوه فوق وهادي فوق من هادي وهادي فوق من هادي، ونجمع ليا مشاكل. صافي ونديرو هذا كيكون عندنا French toast. الكمالة ديالو دابا خاصنا العسل واتاي. نمشي نجيب اتاي. هنا اتاي وجد، غنديرو ليه السكر. هذا كيحتاج ثلاثة ديال هاد العيوات هادو. الله يرحم. دابا نفرقو هادشي، غنديرو ثلاثة اللعيبات بحال هكا. نجيب العسل، أول عسل اللي جبت هذا وقادر الغرض. بسم الله. الله يتوارى، انت شوف جوسي من الاخر، ما عرفتش كيقولها بالدارجه. المهم انا فاش دابا نعاود ندير لكم test حيت ما تصورش ليا الاولاني، وها هي جات بحال هكا. شتي، نشوف هادشي كيفاش جا. بسم الله. اوعى حاجة في هذه هي انها من الداخل رطبه، بحال كضرب الخبز وسط اومليت. اخر مرة كومونديتو تقريبا تقام عليه شي 12 دولار، وفي الاخر جات كامل ناشف، ولكن بالطريقة اللي وريتكم ساهله ما فيها حتى شي صعوبة وكيجي واعر. يعني هكا normalement خصو يكون. بلاص ما دير اومليطه فيها ثلاثة البيضات ودير الخبز بوحدو، وعاد فكرتيني بزاف. مرحبا بكم عاوتاني في هاد اللقطة هادي، جايب لكم ال review ديال واحد اللعيبة سميتها دبي شوكليت، ياك نزيد عليها واحد الحليب شريتهم، هادي حوله ديال ال pecan. ال pecan هي هاد النوع، هاد اللعيبات هذا واش هي بحال الكركاع ولكن ندير هنايا شنو اخر، هاد الحلوة ديال الكوك. نسيت الطبسيل، مشيت جبت الطبسيل نمشي. بسم الله. شوف من الاخر المذاق ديالها بحال ميلكا ديال الشوكولاط، حليب الشوكولاط وسط واحد التفرتيسات هذيك الكنافه، ولكن ما كاين حتى شي حاجة spéciale، ما كاين لا الصوص لا حتى شي لعيبة، غير كتذوق ديال الشوكولاط بزاف برا. نشوف هاد التوشيه هادي، خصنا نشربو حليب. التوشيه نديروها بحال هكا. طلعت ما طلعتش القهوة. نمشي من الداخل شنو فيها. بسم الله. حلوة ديال الشوكولاط عادي، ما فيها كاع المذاق ديال هاد ال pecan. لا لا خدينا هادي حلوة الكوك. بسم الله. بحال مذاق ديال الصابون وقاصح بحال ولدي مصوبين البارح. عرفت هذا مضيع ديال الفلوس. عندهم بزاف ديال promotion ديال شي علاش طلعيات واخا شوية مقارنة. اما كلشي مشى بثمن الغريب، هادي داير 20 دولار، ميكا داير 2 دولار، نفس المذاق. هادي المذاق الاصلي ديالها 9 دولار، وهادي 2 دولار. تهلا حتى الفيديو الجاي.